Bonsoir à tous كاع جماعة الزينة، بخاطر كاع الحباب والناس ديال فاس، والكل في فاس، والنعم في فاس، العلم في فاس، والدراسة في فاس، وكل الأطباء في فاس، مع خويا شفيق وأحلى خويا شفيق، ونحن بالمقر ديالو. شكرا ليه، جزاه الله ألف خير، أحبه الله في العباد ديالو. شكرا على أننا تنجيو عنده تلقاو راحتنا، وماشي كإشهار، كنلقاو راحتنا. الصراحة ديال الله، يرحم لي الوالدين، الله يجازيه بخير، لقينا راحتنا ولقينا الشفاء ديال الله من بعد الله هو هي. تبارك الله عليه، احسن واحد في الحجامه، جزاه الله الف خير سي شفيق. وانتم اخوتي، يعني ما كيف كتقول، ما تدويش على الساندويش، ياك؟ يا سلام، وراه هو دابا انا هنا واخد راحتي باش غيشرح لينا هذا الشيء اش كيعني. شرح انت اللي احسن مني في هذا الشرح السي شفيق. خويا حمزه، نهار كبير هذا، ولكن جزاك الله الف خير، وناس كازا كلها كتشكرك اسيدي. مرحبا بهم، والله الا مرحبا والف مرحبا. كمل اسيدي. هذه الفوطه النارية معروفه، ومعروفة الاهمية ديالها. هو الاهمية ديالها هي كما كنقولوا تنشط الدورة الدمويه، هذه اولا، ثم هي ضد الالتهابات. ضد الالتهابات كما كانت، surtout البرد، لان الرسول صلى الله عليه وسلم قال: تحاربوا البرد كما تحاربوا العدو. ومنها سبحان الله العظيم، كما كنقولوا بالمغرب هكا كتخرج البرد، لكن هي كتكمل. وحنا المغاربة ملي كيقيسنا شي الام، سواء في جنبنا سواء في الكلاويش، اش كدير؟ كتسخن ديك البلاصه، والتسخان كيعطي واحد الدور كبير في نقص من الالم. هذا جانب يعني كما كنقولوا تعريف بسيط. في العلاجات ديالها الفوطه النارية في الطب الصيني عندنا سبحان الله ادوار كثيرة كثيره. الحمد لله. على بالنسبة للمشكل ديال المصران منفوخ ولا المشكل ديال les gaz، الفوطه النارية مهمة بزاف، وكتعطي واحد النتيجة جميلة جميلة والنتيجة فعاله. ولكن غنقول لك حاجه، الله يسمح لنا من عرقك، راه لقيناك حتى كملتي ودرتي في وجهنا، ياك؟ ساليتي ودرتي في وجهنا. سعدت لي بحال اسمح لينا. شوف، الله يرحم له ذاك الوالد ويجدد عليه الرحمات ويجعله المقام ديالو في المقام الرسول عليه الصلاة عليه الصلاة والسلام، امين. وراه هذا السيد هذا راه معيط عيطه للحج، والناس اللي كتعرف حمزة الشريف، شكون اللي باغي، ماشي غنقول لكم شكون اللي باغي يضيف الله يمشي للحج، والله العظيم اذا كانت ليا فانا والله اهديها ليه. تيستاهلها. ويستاهلها. والله انا تيستاهل. اهديها ليه والله العظيم اخوتي. بارك الله الله فيك. تيستاهل. واحلى خويا شفيق، وشفيق تنبغيوك، تنحماقوا عليك، وحبا في الله بغيناك، شاء من شاء وكره من كره، انت هو ال top في فاس، وما يكعوش عليا الناس ديال الحجامة في فاس، راك ال top. حتى هو تبارك الله عليهم، حتى هما تبارك الله ناس طيبين وناس يخدموا الناس ويخدموا المرضى، وهذا ماشي ساهل. ومن الفجر، ما تنساوش من الفجر، ياك؟ بعد صلاة الفجر. راه من صلاة الفجر هو تيخدم الى لحد الساعة نشوف شحال دابا حاليا، راه 10 ديال الليل، قول قرا على 11. الله يفاجئ عليك، الله يعطيك خبزه بلا محاين، الله يخليك وليداتك وصحتك وطول عمرك، وبغيناك 100 سنة اخرى ان شاء الله تبقى واقف هكا، ولا لا يخطي عليك الصحه، وبصحه السي يوسف. الله يعطيك الصحة. صحتك، وتحياتي لكم، تنبغيكم، تحماق عليكم. حنا دابا وغادي نلوح هذه في la page عندنا في تيك توك، غادي نلوحها في la page officielle، وغادي نخدموا على القناة ديالو، غاديروا هجوم ان شاء الله، تصيفط لكم القناة ديال الاخ شفيق، وتحياتي لكم.